بسم الله الرحمن الرحيم. دي الرسالة رقم 4. اسمحوا لي قبل ما أبدأ فيها أتلو الآية الكريمة دي. بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. رسالة الرابعة دي موجهة للإخوان الموجودين في التحرير. وفي الرسالة دي أنا هتكلم بكل وضوح، مش هخبي حاجة، مش هتكلم من ورا ساتر زي ما كل الإعلاميين وكل السياسيين بيستخدموا الأسلوب ده. أسلوب إن هو ما يكونش مباشر، إن هو يلف حوالين الموضوع وما يخشش في لب الموضوع. أنا عارف إن الإخوان اللي موجودين في التحرير من شباب الثورة عندهم حالة من حالات الغضب، والحالة من حالات الغضب دي تولدت مش من يوم السبت ولا يوم الجمعة، ده تولدت من بعد اختطاف الثورة من ايديهم وتحويلها لأيادي ناس أخرى، بما بشكل مباشر هو تحولها للتيار الديني. طبعا كان خطأهم الأول في 25 يناير إن هم سمحوا للتيار الديني المنظم بالدخول معاهم في الثورة، لأن إحنا شعب مؤمن، فبطبيعة الحال التيار ده لما هيجي يدخل الناس كلها هتقول وليه لأ. وده اللي حصل، واللي حصل في الشارع دلوقتي. لما حد يجي يقول لك هتنتخب مين، يقول لك طبعا التيار الديني. تسأله طب ليه؟ يقول لك يا عم احنا جربنا الاشتراكية في جمال عبد الناصر، والرأسمالية في أنور السادات، والحرامية في حسني مبارك وما نفعش، ما تخلينا نجرب الدينية. مع احترامي الشديد للتيار الديني، التيار الديني لا يجرب ولا يتم تجربته بأي حال من الأحوال، مش عشان عنده قصور، لا، لأن هو في كتير جدا قالوا ان التيار الديني فيه نوع من انواع الفزاعات او التخويف للمصريين منه. التيار الديني ما يخوفش، لكن التيار الديني عنده اجنده وعنده تصور لمصر، وبيربط السياسه بشكل غير مباشر بعلاقه المؤمن بربه. يعني ما ينفعش ان يطلع لي تيار ديني يقول لي اذا ما انتخبتش فانت كافر. الوحيد اللي يكفر هو الله، ولا اي حد على وش الارض يقدر يقول لبني ادم ان هو كافر، هو الله. فالثوار في ميدان التحرير اتسرقت منهم الثورة او تم القفز على الثورة في الوقت ده، في وقت ثورة 25 يناير. انا عايزكم تحكموا العقل في حاجة مهمة جدا. الجمعة اللي فاتت اللي دعا للمليونية مين؟ التيار الديني. واللي انسحب بعد الساعة 6 مين؟ التيار الديني. واللي ظهر في الكادر وفي الشاشة قدام المواطن المصري مين؟ من يوم السبت لحد النهاردة. هم خلقوا اللي هو النوع من أنواع البلبلة، خليكم انتوا كلكم تنشغلوا بقضايا جانبية. يعني لو احنا افترضنا لو كان الوضع ماشي على ما هو عليه دلوقتي، كان التيار الديني هيخش الانتخابات قدامه كذا قوة، فالكذا قوة دي هيبدأ الأصوات تتفتت، وهيحصل حاجة اسمها احنا بنسميه برلمان ائتلافي. يعني برلمان يمثل الشعب، يعني مش برلمان مفهوش كم كبير من الأصوات الدينية. لكن بالشكل ده انتم اديتم بشكل غير مباشر الفرصة للتيار الديني ان هو يكتسح الانتخابات. ليه؟ لان في كده الدوائر كلها بقت مفرغة، مفيش فيها الا التيار الديني، وانتم مشغولين بقضية جانبية اللي هو اقالة المجلس العسكري او اقامة حكومة وحدة وطنية. هتقام حكومة الوحدة الوطنية في خلال يوم يومين. المجهود اللي راح في اسبوع كامل ده
من دعاية انتخابية، من تربيطات، من تكتلات. كل ده راح، كل ده راح، مفيش. هتبتدوا نرجع تاني لدائرة الصفر. هيطلع أصوات تقول نأجل الانتخابات، هيطلع له التيار الديني يقول له مفيش تأجيل الانتخابات. فرصة ذهبية ليه جات له على طبق من ذهب مش من فضة، إن هو يسيطر على المجتمع المصري. يبقى انتوا كده اللي انتوا عملتوه، خسرتم الثورة في 25 يناير، ودلوقتي بتخسروا لتاني مرة. المشكلة يا جماعة مش فيكم، انتوا قلبكم بريء، انتوا طاهرين. السياسة ما فيهاش الكلام ده، السياسة ما فيهاش الكلام ده. السياسة فيها خداع وغش وتحالفات، فيها كل ده. انتوا للأسف ما خضتوش السياسة زي التيار الديني. التيار الديني خاضها كذا مرة. البراءة بتاعتكم هي اللي بتوقعكم في الأخطاء دي، لأن للأسف في التحرير لا يوجد قائد يعتمد عليه في لم شمل شباب الثورة. وعدم وجود القائد ده بيؤدي عدم وجود الخبرة السياسية في الألاعيب. في ألاعيب في السياسة انتم مش عارفينها، واللي ده جركم ليه يوم الجمعة وخلاكم تستمروا لحد النهارده. واللي خلى منظركم في المجتمع، طب الناس دي عايزه ايه؟ طب هما بيعملوا ليه كده؟ تمام؟ والتيار الديني هو اللي راكب دلوقتي وطالع فوق الموضوع. اكيد كتير جدا بيقول طب والحل؟ ما هو اكيد ليها حل. انا من وجهة نظري، وممكن تكون وجهة نظر خاطئة، بس انا من وجهة نظري ان كل الائتلافات الشبابية وكل المتواجد في التحرير، تمام، انا مش هقول يفضوا اعتصام، لا، انا هقول يبداوا يوجهوا نسبة 80% من مجهودهم للانتخابات. نسبة 80%، انا عارف ان اغلبكم كان عايز يكون ممثل في البرلمان، يبقى موجود يتكلم. فالجزئية دي بدأ يفقدها. فاحنا علشان نرجعها تتم التحالف مع تيارات تلبي مطالب الثورة، تحالف مع تيارات في الانتخابات تلبي مطالب الثوار، وعلى هذا الأساس يتم دفع كل الطاقة اللي احنا شايفينها في التحرير دي لصالح التيارات دي، بمعنى ان احنا نوصل في مرحلة يبقى في توازن في القوة في الصندوق الانتخابي. لكن كده اللي بيحصل ده احنا ما بنعملش توازن قوة، احنا بنخسر كل اللي احنا عملناه ابتداء من 25 يناير لحد نهاية الانتخابات، لأن تم إشغالنا بموضوع لا يسمن ولا يغني، سواء مجلس رئاسي، سواء سلطة مجلس عسكري، سواء وفي الآخر هنلاقي انتخابات وهنلاقي حد فوق دماغنا. وللأسف انتوا شايفين أعلن النهاردة على جدول الانتخابات، أعلن اللي هو معلن قبل كده، أعلن إن هي مستمرة، وأعلن، وفي النهاية مين الخسران؟ الأقلية أو الأغلبية الصامتة اللي قاعدة ما بتتكلمش، أو اللي موجودين في ميدان التحرير وبيستنفذوا مجهودهم في رغبة كل الشعب بلا استثناء هيرفضها، اللي هو إقالة المجلس العسكري. اللي حصل يوم 25 لحد يوم 11 فبراير مش هيتكرر تاني في انسحاب قوات الشرطة، لأن حضراتكم عارفين اللي حصل يومها إيه. فيبقى اللي إحنا بنعمله بندي فرصة للسادة أصحاب التيار الديني إن هم بدل ما كانوا بيحلموا إن هم ياخدوا 30%، ارتفع السقف الحلم لحد 50%، ارتفع لحد 60%. يعني الحلم بقى سيطرة التيار الديني على البرلمان المصري. حاجة تانية كنت عايز أتكلم فيها، والحاجة دي كانت مقرقاني شوية، هي جزء في وثيقة دكتور علي السلمي اللي هو الخاص بوزارة الدفاع أو ميزانية وزارة الدفاع. أنا عايز أقول لكم دولة زي الكيان الإسرائيلي عنده استعداد يدفع مليارات الدولارات
علشان يعرف ميزانية جيش مصر ايه. في جيش مصر أجهزة زي جهاز المخابرات مثلا. جهاز المخابرات دي ليه ميزانية؟ لأن عنده عملاء في كل أنحاء العالم، عنده عملاء منتشرين. هل ينفع نحكمها بالعقل؟ هل ينفع أجيب مجموعة ونقعد نتناقش داخل لجنة الدفاع في مجلس الشعب إن العميل بيتر أي حاجة بياخد $2000، فواحد يعترض يقول لا ده احنا نخفض له يبقى $500؟ يعني انا بجيب عميل للمخابرات بكشفه داخل المجلس، بكشفه وبحدد المبلغ اللي هيروح له كام. دي مصيبه. يعني انا هقول للعالم بره خبايا الجيش بتاعي، ايه المانع ان هي تبقى رقم يتحط؟ لان ده جيشنا، هو ده جيش حد غريب؟ انا اروح اقول للمخابرات تعلن لي المصروفات بتاعت الجهاز اللي هو بيجند اللي بيشتغل بره والداخلي والخارجي اقول له تعالى قول لي تعالى نتناقش في ده. ده انا ما اعتقدش ان دي في حد يقبل الكلام ده. الناس المتواجدين اللي مش عارفين معنى الكلام ده بدأوا يقولوا ان الجيش عايز الميزانية عشان ما حدش يعرف عنه حاجة ويديرها داخليا. لا يا جماعة، احنا مش زي انجلترا ممكن بكرة الصبح تعلن الميزانية بتاعتها ولا حد هيسأل فيها، عادي. ميزانية الجيش امريكا بجلالة قدرها ما بتعلنهاش، ولو بتعلنها هفترض ان انا ما عنديش علم، ولو بتعلنها امريكا قوة عظمى كفيلة ان هي ترد. لكن انا على حدودي الشرقية في جيش مستنيني اقع، مستني مصر تتهز. الجيش ده ما بيحبش مصر. مش ما بيحبش مصر عشان مصر ما بتحبوش، لا، ما بيحبش مصر لان مصر بالنسبه له هي الشوكه في زوره، هي اللي أدبته في حرب الاستنزاف، هي اللي أدبته في حرب 73، هي اللي أدبته في المفاوضات، هي اللي أدبته في معاهده للسلام ما خدش منها غير شويه ورق. حد يقول لي إسرائيل خدت إيه من مصر غير شوية ورق؟ حيدتنا؟ لا، ما حيدتناش. خلتنا ما نخشش في حرب؟ بالعكس، احنا خدنا أرضنا واحنا قاعدين زي الفل ومفيش عندنا مشاكل. ارجعوا كده لسوريا ولا الإخوان الفلسطينيين، شوفوا المحاور أو المفاوض الإسرائيلي بيعمل فيهم إيه. فأنا بتمنى على إخواني في التحرير أولا الابتعاد تماما، او زي ما انا قلت في الصفحه بتاعتي على الفيسبوك، قلت الحل دلوقتي لا في ايدين الجيش ولا في ايدين الداخليه. لان ببساطه الجيش لو نزل هتبقى في مشكله، لان في ناس بتقول الشعب يريد اسقاط المشير والجيش ده من رجاله المشير، فهيحصل صدام. يبقى كده في مهانه لقوات الشرطه ومهانه للجيش، والجيش للاسف تعامله مع المدنيين راجل شايل سلاح في ذخيره حيه. راجل شايل سلاح هيتعامل مع متظاهرين ازاي غير باطلاق رصاص في الهواء؟ فهم في حد عايز يجور الجيش لمشكله مع الشعب علشان يتحول الموضوع لكده. يا جماعه نبعد الجيش عن ده، لان الجيش هو زي ما كل الشارع المصري بيقول هو ده العمود الوحيد اللي فاضل في الدولة. في حالة سقوط الجيش احنا هيكون لينا ربنا، لان انا مش فاهم هنوصل فيه لإيه. انا حلولي قلتها واتمنى ان الكل يساعدنا ان احنا مصر تقف على رجليها. انا رسائلي دي بعملها اقسم بالله العظيم لله ولصالح مصر. 1، لازم نتكتل في الانتخابات علشان ننجح الناس اللي بيمثلوا الثورة. 2، لازم نبعد عن الحالات الإثارة اللي بتحصل داخل ميدان التحرير والإشاعات اللي طول النهار شغالة. وأنا شفت منهم على فكرة امبارح زميل وصديق ليا وراني صورة على النت
يعني اقل طفل بيتعامل مع الفوتوشوب يعرف يعملها. وراني الصورة دي، وبصراحة يعني شيء مخزي. موريني واحد ماسك خرطوش امن مركزي واقف فوق محل وبيصوب على الارض، وفي مجموعة مستخبية ورا عربية. طيب يعني المفروض المستخبين ورا العربيه دول مستخبين من الامن، طب ده طلع لهم من فوق واحد عسكري ماسك بتاعه الغاز وبنص جسمه. انا ما اعرفش ازاي يبقى قاعد على لوحه بنص جسمه وماسك بتاعه الغاز. انا نزلت التحرير وفي ناس كتيره جدا بتقول ايه الناس اللي اشكالها غريبه دي، ايه الناس دي. اللي ما يعرفش الناس دي، هي دي الناس الفقراء. يوم 25 كان الجماعه بتوع الاي يو سي وجامعه المستقبل وجامعه كذا وجامعه كذا وجامعه كذا، لكن دول الناس الفقراء، الناس اللي مش لاقيين اوضه يومهم، هم دول اللي موجودين في التحرير، اللي عندهم حاله من حالات الغليان. انا اتمنى ان الهدنه اللي حاصله في ميدان التحرير وشارع محمد محمود تفضل قائمه، واتمنى ان الشباب اللي موجود الواعد يبدأ يتحرك علشان الانتخابات يوم الاثنين، المرحلة الأولى يوم الاثنين. ولو فقدنا كتيار وسطي أو ناس وسطيين ومعتدلين في الانتخابات، فقدنا المرحلة الأولى، صدقوني لا هنعرف لا التانية ولا التالتة، لأن كده ساعتها هيكون في فوق دماغتنا تيار تاني بيديلك نفس اللغة، نفس اللبس، نفس التفكير، وممنوع الاعتراض وممنوع التشكيك. ولو اعترضت فأنت بالنسبة لهم شخص أو عدو مش معارض، أنت هتكون عدو مش معارض، وده اللي لاحظناه في الخطاب السياسي بتاعهم. أنا بختم كلامي وبقول ليكم يا رب يلهمنا الرشد، يا رب يكون في قادة راشدين داخل ميدان التحرير يقدروا يحكموا الموضوع، اللي احنا في النهاية نوصل ان مصر تعبر المرحلة دي بسلام. أشكركم وأتمنى كل الخير لمصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توقيعي مواطن مصري.